مساء الخير احبائي. طبعا الاكلنا اليوم هو سمك مدور، قطع تجي، شايفين؟ بس خليت كركم، قليل من الملح، ما بي اي زيت، بس هيجي خليته بال air fryer، طلع هالقوام. فوقاته قليل من ال sesame seed وطماطة خليت fresh فوقاته، والبصل الاحمر والفلفل الحار. بالنسبة الخضروات اللي سويتها، لهانة والفجل الأبيض قطعته هيجي، بس خليت قليل من المي بالطاوة وقليل من الكركم، قليل من الملح. وهذا نفس الشيء، القرع هو butter squash، قليل من الكركم والملح، خليت قليل sesame seed فوقاته همينة، وخليته بالطاوة. هذول يعني كل واحد بوحده، وطلع بهالقوام. ان شاء الله عجبكم الاكل. Easy. I do not want this bouquet.